فما سؤالات ولا فما فطور؟ حبينا انا وسليم نقدم لكم مرسوم 41 اللي ما يعرفوش، ومن بعد نعملوا débat، عندكم des interventions. تنبيه قبيلة الروين اللي عندهم على كل ما هو موارد. يحضروا رواحهم ومن بعد ما نعملوا مرسوم 41 donc باش ناخذوا يفضلكم soyez brefs، خاطر عندنا مش نتاع وقت. Donc سليم، juste on profite خاطر ممكن ياسر عباد ما يعرفوش اليوم بالنسبة لتونس، بالنسبة للقوانين الموجودة، ونحن هذا الشيء نحكوا عليه الاصلاحات على زوز حاجات normalement كان نحبوا نسهلوها. اصلاحات معناتها قوانين جدد ولا قوانين تبدل ولا قوانين تتنقل، واصلاحات على معناتها على المؤسسات، مؤسسات نخلقوها، مؤسسات نبدلوها، مؤسسات نعاودوا يخدموا كذا. فبالنسبه للقوانين يقول القانون الاساسي اللي موجود اليوم في تونس واللي يهمنا اللي كان مكتوب في الدستور وما مكتوب في حاجات اخرين هو المرسوم عدد 41 اللي هو ينص على حق النفاذ للمعلومة لكل مواطن. العدل التونسي معناتها اي واحد عنده الحق راهو يكتب يبعث رسالة مكتوبة كما يحب، يطالب بلديته ولا المكتب ولا ال université ولا ال ministère ولا حاجة، فهمتني، على باش يطلع على وثائق ادارية. Donc déjà اليوم فما un site معمول عملناه مع بعضنا كلنا وتوانسه وال ATSA اللي هي l'association tunisienne des sciences administratives، اسمه مرسوم 41.org. بالله التوانسة يعطيكم حق مارسوه، على خاطر من غدوه كان ما تمارسوش يمشي عليكم. كيما وقت اللي عطاونا حق كنا قبل عندنا حق في حرية التعبير ما مارسناش مشى علينا. اليوم عندنا حق موجود، حتى اذا كان قانون باش يتبدل ولا كذا لازم نمارسوه. نمشيو مرسوم 41 وحط احنا ال site web باش نسهلوا لكم pour faciliter la tâche، عملناه en ligne. انت ما حاجتكش باش تطلع، حاجتكش باش تمشي لاي بلديه اي مستشفى، en ligne تنجم تسال سؤال. انا là on va vous présenter cette plateforme, comment elle est née, pourquoi elle est née. اما تعدي rapidement عادي l'idée, vas-y. Alors, améliorer la qualité des services publics, c'est ça le premier objectif نتاعنا. Changer les politiques publiques. تسالوا سؤالات باش يجيوكم الجواب، بالجواب هذاك باش تقولوا لا نحبوا ما احسن. Donc c'est pour ça que l'accès à l'information مهم. Et puis développer l'économie، خاطر عندنا معلومة نجموا نعملوا des projets جدد basés على المعلومات هذوما. Donc قلنا نعملوا une plateforme concrète. علاش؟ خاطر عينة شفتوا الهروبة هنا تمشي تحب تسأل على un document public، تمشي للبيرو الاول، بعد تقول لا برا نحسب ال document الثاني، وبعد تعدى البيرو الثالث وتعدى البيرو الرابع، والرابع يقول لك ما نمشي للاول، عينة من هذاك الكل. Et donc توا نحبوا une plateforme en ligne اللي هي من ال plateforme هذيك on accède à l'information publique. Donc pourquoi؟ C'est pour exercer notre droit facilement. تعرفوا اللي كان فما ديكتاتورية، donc المواطن يثقل باش يمشي يسأل على المعلومة نتاعو، وال administration زادا تثقلها باش تجاوب على السؤال هذاك، ولا par exemple ال circulaire interne نتاعها ما عندهاش حق باش تعطيك la réponse. Donc ال plateforme هذيك تسهل. Et puis aussi utiliser les nouvelles technologies, on est au 21e siècle, معناتها حاجة un outil concret et rapide pour poser des questions. Et puis, des centaines d'institutions publiques, un site اللي يخولنا باش نسألوا السؤال à des centaines d'institutions publiques. Et puis Puis on fait pas l'acte, on va pas des allers-retours. انا تو حاجة document في باجة، لازم نمشي لباجة باش نطلبوا، مش معقول في القرن 21. Donc عملنا هال plateforme تاع information publique، مرسوم 41، عملناها احنا Open Gov، اما نطلع ارجع. L'Association tunisienne de sciences administratives, c'est un open source, donc c'est une solution open source avec l'aide de la World Bank Institute. Donc هاو مرسوم 41، ادخلوا على الانترنت، اللي عنده iPad ولا ordinateur ينجم يدخل direct. هاو واش تلقاو: 179 demandes, 335 organismes publics, direct. Donc, باش نوريكم كيفاش هاهم les ministères. شفت par exemple Cour des comptes عندها 27 demandes en attente, pas de réponse à ce jour. Ministère de l'enseignement géo، تشوفوا نوريكم كيفاش géo. هاو les requêtes en ligne. Par exemple هذايا صوتي، stratégie de lutte contre la consommation de la drogue. Est-ce qu'il y a une stratégie d'État؟ هذا سؤال en ligne. تو اللي جاوبوا عليه. Retard ministère de la Santé. هذه combien d'étudiants ont été acceptés à HEC Tunis؟ Il y a eu une réponse. Mais on a eu une réponse. Ah, la réponse en bleu. Qui parmi le gouvernement n'a pas fait sa déclaration de patrimoine؟ هذه une question faite à la Cour des comptes à Néo. Jusqu'à ce jour, pas de réponse. Le mail en ligne. La question a été posée en ligne. La non-réponse est en ligne. كان ما يجاوبوش تراو اللي ما جاوبوش. Et تراو كان جاوبوا. Donc ça serait bien, on va pouvoir مع l'Open Gov Awards donner des prix. Les institutions publiques اللي يجاوبوا نعطيهم prix، ou les institutions publiques اللي ما جاوبوش نقولوا راهم ما جاوبوش. Et ça, c'est un outil très très important. Donc là, كيفاش تعمل proposer la question تاعكم، choisissez une administration. Donc يسهل لكم، شوف كيف choisissez l'administration، اطلع معاك. لا voilà، تحط ministère de la Santé publique, donc ministère de l'Éducation, etc. تختاروا l'institution publique, vous posez votre question directement. Vous vous inscrivez, même la réponse est en ligne, باش يجيوكم mail, voilà la question تاعكم a été posée en ligne, vous allez avoir une réponse. 15 jours après, إذا ما يجاوبوش، votre réponse مرة في مرة ما يجاوبوش عليها. راهو elle est encore en attente. باش يقول لكم راهو تنجموا تشكيو، etc. Donc c'est un mécanisme اللي انا je considère جهنمي quand même، 21e siècle، معناتها c'est un outil très très fort. حاجة اخرى زاده، معناتها كي تمشيو تقولوا راهي par exemple نحب la liste des hôpitaux، تحطوا liste des hôpitaux، باش يجيوكم سؤالات الكل اللي يطلعوا على liste des hôpitaux، وكيف فما جواب sur la liste des hôpitaux, vous pouvez en utiliser directement. وكيف ما فماش تشوفوا on est quand même 100 personnes qui demandons la liste des hôpitaux. Ça serait quand même une question importante. علاش ما جاوبوناش عليها؟ Et ça, vous allez challenger le gouvernement pour avoir des réponses concrètes. Le baromètre aujourd'hui, on a 186 requêtes à ce jour. On a seulement 16 réponses. قداش pourcentage؟ Lycée Bourguiba, قداش pourcentage؟ 10%. Voilà un objectif mesurable. Voilà une recommandation mesurable. ماذا عاملين plan d'action تاع ال gouvernement، قداش نعطيوهم pourcentage de taux de réponse؟ 3%. قداش نطلبوهم؟ 100% صعيب عليهم. 50. 77%. Ça doit être réaliste. Ça doit être réaliste. 82%. 70%. Est-ce que c'est réaliste؟ Est-ce que الدولة حاضرة تجاوب 70%؟ 70%, c'est impossible. C'est impossible, 70. Impossible. Je pense, hein. 30%, 50, 50. 30%. La 30%. 40. 30%. Et 30, Il ne faut pas exagérer. C'est pas mal quand même. C'est quand même pas mal. كان نعطيهم 30 à 40%. قولوا هيا نزيدوا على العام اللي بعد ال plan d'action تاع l'OGP اللي بعد نعطي نوصلوا 60%. Vous imaginez la force de cet outil؟ Il est mesurable. On peut savoir exactement comment ils ont donné de réponse. On peut les classer par organisme public. C'est un outil absolument fantastique. Pour que cet outil attends, des recommandations, vraiment un protocole d'accord avec le gouvernement pour que les emails soient mis à jour. نحبوا de réels mécanismes. Reçoit des documents ouverts. Je suis dans la commission mixte. On a demandé plein de fois des documents qui ne sont pas en PDF, mais des documents en format exploitable. On veut que les contrats demandés par les citoyens, et dites là les contrats على مرسوم 41 وبديع. طلبت les contrats pour. On n'a pas eu de réponse à ce jour. Donc voilà, je dis minimum 30%. Qu'est-ce que l'accès à l'information? Je veux encourager les citoyens. سامحني في ال lycée بورقيبة تعرفوا اللي vous avez un droit d'accès à l'information على المهم. Oui. Ben, je vais comment vous voulez la participation citoyenne. Il faut que vous soyez éveillés aux lois. لازمهم يعلموهم. C'est un droit. Comment utiliser مرسوم? Les associations devraient apprendre aux gens comment utiliser مرسوم. Et impliquer les médias. Est-ce que dans l'école, est-ce qu'il y a un que c'est un droit d'accès à l'information? Est-ce que les journalistes, c'est dans leur programme? Voilà des réelles recommandations, voilà ce qu'on veut. Et ça, c'est mesurable. Si on donne ces recommandations et qu'on se dit dans 2 ans, est-ce que ça a été réalisé? À quel taux ça a été réalisé? Je vous appelle, vous, citoyens, à suivre. Est-ce que ça a été réalisé? Vous pouvez le suivre en ligne sur مرسوم. En ligne, c'est concret. Voilà, هذا دليل عليه. هذه الهلوة اللي مش عارف عليه. تو كيفاش بعد. هاو même par la bande dessinée. Et avec des documents plus concrets, plus réels, كيفاش تبع ويعلمك étape par étape. Des exemples concrets, l'infirmière عنده سؤالات، الفلاح عنده سؤالات، des exemples concrets de la réalité جاي من عند الناس. هاجر هاجر، ça serait bien que tu nous expliques ce qui s'est passé en région. ها المايك، اعطينا شنو صار في ال région. هاجر مشيت عند صفاقس وتوزر و 5 régions هكا هاجر ou plus, et elle a des exemples concrets de demandes concrètes. اعطينا ال témoignage تاعك. قبل ما نتكلم ياسر، وقت عملنا المرسوم 41، فكرنا في حاجه قليله شويه، كما نحن نقول اميين في الديمقراطيه التشاركيه، اميين بالحق، ما يقولوها، لكن عبد قرا كتب ويجي تقول له طلع واعمل، هو ما يعرفش حتى شفنا ما يطلع، ما يعرفش يكتب. Donc فكرنا من الاساسي انه المواطن يعرف ساعه شنو معناتها document administratif, c'est quoi un document administratif، وشنو اللي موجودين. الحاجه الخارقه العاده في تونس، موجودين liste تاع les documents administratifs اسمها جدول، كيفاش بالعربي؟ Calendrier de conservation des documents, comme les documents communs, les documents spécifiques. عملنا des demandes منهم على les calendriers de documents. اطلبوا les calendriers de documents. انتم les jeunes اللي كان تطلبوا les calendriers de conservation نتاع ال ministère de l'éducation, vous allez découvrir des choses. Vous allez découvrir que فما plein de documents اللي يهموكم، ما بالكمش حتى اللي هما موجودين. اعطيني الكتالوج ومن بعد نطلب على الكتالوج. حاجه مهمه جدا. كيما اذا ما نجمش عندك مدرسه من غير ما عندك bibliothèque، وال bibliothèque لازم تكون محلوله ولازم تشوف شفما، صح، شفما في ال rayon، وقتها تقول نحب على الكتاب هذاك، نحب على المعلومه. هاجر. حبيت juste نزيد قبل ما نعطي ال témoignage على شهيد، حبيت juste نقول je profite اللي سي سميح قدم قبيله حق المكتب الى المعلومه، حتى نقول على الحق اللي احنا لقيناها ثوره حقيقيه في تونس. Rapproche le micro de ta bouche. حبينا نشوفوا شنو صار في حق النفاذ للمعلومه في تونس في قطاع الصحه والتعليم. Donc اول حاجه قلناها، عندنا الحق في المعلومه اللي هي حاجه يمكن اعتبرناها احنا ثوره حقيقيه من بعد ثوره 14 جوان. قلنا باش نشوفوا باش عندي الحق باش نطلب معلومه، لشكون باش نطلبها؟ لازمنا نطلبها لشخص اللي هو اسمه مكلف بالنفاذ الى المعلومه. لازم تعرفوا في كل هيئه لازم موجود شخص هنايا مطالب قانونيا باش يعينوا شخص اسمه مكلف بالنفاذ الى المعلومه. قلنا في وزاره الصحه شنو اللي عندهم مثلا؟ وزاره الصحه عندها 26 اداره جهويه للصحه، قديش عندها من مكلف بالنفاذ؟ خاطر انا مثلا في. ولا قداش عندي من سبيطار. جينا نلقاو عندنا 7 مكلفين من نفاذ الى المعلومة على 26 ادارة جهويه. قداش فما من مكلف بالنفاذ الى المعلومة في المؤسسات الصحية؟ عملنا حساب شنو المؤسسات الصحية؟ فما 2241 مؤسسة صحية في تونس. اكثر عدد هو مستوصفات اللي هما يمثلوا 2067 مستوصف في تونس على الاقل. اخر الاعداد لقيناها في البنك الدولي، ما لقيناهاش في الموقع نتاع وزارة الصحة، هذوما لازمنا نقولوهم. فما مستشفيات جهويه، مستشفيات محليه. على 2241 قداش فما من مكلف تعين في العامين هذايا، مش عامين هما اكثر 3 سنين. فما 28 مكلف بالنفاذ الى المعلومة في المؤسسات الصحية على 2020. يعني انتم اول حاجة باش تجيو تقدموا مطلب ما فماش الشخص اللي تقدموا المطلب. قلنا كيفاش فما نفاذ الى المعلومة؟ ما يصيرش، خلينا نشوفوا فماش ناس قدمت بالمطالب. وزارة الصحة تقول لي فما 5 مطالب نفاذ الى المعلومة تقدمت للادارة. يعني زاد احنا لازم نتحملوا مسؤوليتنا، ما مشيناش قدمنا مطالب نفاذ الى المعلومة. حتى وكان ما فماش مكلفين نشوفوا يعني شوية هكا وشوية هكا حبيت نقول. باش نعطي juste témoignage خاطر خفيف تيسير قبيلة من جمعية صوتي في قفصه، عملنا تجربه قلنا باش نعملوا مطلب. قالوا جماعة فما حزام في قفصه ليه عاملين ال chantier واقف. نحبوا نعرفوا علاش ال chantier واقف هذايا نتاع الحزام هذايا، بداو يبنيو فيه، فما كياس وكانت حاجة تكون باهيه برشا للمنطقة وللجهه الكل. بيت مالا شنو مطلب نفاذ؟ جينا نشوفوا لشكون باش نعملوا المطلب النفاذ هذايا. وزارة التجهيز، البلدية، الولاية، لشكون؟ تكون مسكينه. قلنا باهي نمشيو للبلديه. كيفاش ناخذ الواجب نمشيو لهم للبلديه باش نسالوهم سلفونا بربي شبيل الواحد. قلنا نمشي عندهم ال site internet خاطر موجود في المرسوم 41، لازمهم يعملوا موقع ويشروا فيه ولازم يعينوا مكلف بالنفاذ. قلنا ما عندهمش حتى mail باش نتواصلوا معاهم احنا هذوما. قلنا باهي نشوفوا الولاية، بلاش البلدية ما عندهاش حسب امكانيات ومازالت. لقينا الولاية كيف كيف ما عندناش موقع وما عندناش مكلف بالنفاذ. قلنا تعرفش كيفاش جماعات محليه ما وزارة الداخلية نبعثوا مطلب نفاذ الى المعلومة لوزارة الداخلية. d'ailleurs في المطلب نلقاوه في مرسوم 41، سي خالد طروش هو كان مكلف بالنفاذ الى بعثنا له قلنا له احنا فلان فلان نسيت شكون اللي بعث وقت المطلب نحبوا نعرفوا. قال لنا لا هذه المعلومة مش عندي، شوفوا البلدية يمكن هي عندكم. رجعنا ل point départ. حبيت نقول اللي الشخص ولا الجمعية اللي هي باش تحب تعرف المعلومة لازمها déjà تعرف شكون الهيكل بالضبط اللي هي، وهذه معناتها يمكن حاجة من الحاجات اللي نجموا احنا نقترحوهم اللي سهلوا على الاقل الطالب النفاذ الحاجات هذه. يعني مش انا نعرف الادارة فما كيف جمعية صوتي مرة اخرى juste أصل وحاجه برك. عملنا جمعية صوتي في جبنيانه تعملت مطلب نفاذ يظهرلي على ادمان الشباب في المخدرات، وهذايا رجعوا لهم قالوا لهم لازمكم تمشيوا للمركز الوطني اللي ما نعرفش شنو اللي هو ما نعرفش. يعني مسكين هو حتى طالب النفاذ لازم يمشي من هيكل لهيكل يلوج في المعلومة، وهذايا يمكن ينجم يكون في المقترحات. Donc شفتوا عندنا مقترحات très concrètes. هاجر باش نعملوا deux interventions, deux questions. Deux open mic. Ah, deux open mic. شكون عندك؟ Deux open mic. Il y en a un là-bas. Vas-y, une autre. Madame Raj, نعم. Voilà. Madame Abdel. Voilà. Juste, باش ما تنساوش حاجة. Combien on est d'étudiants là؟ Ok, donc demain, combien je vais avoir de questions sur مرسوم 41؟ Zéro. فما حاجة اللي au moins تنجموا تعملوها. على مرسوم 41, vous pouvez suivre des questions en cours. Donc au moins suivez les questions en cours, vous recevrez les réponses en ligne. Ou s'il y a non-réponse, vous saurez qu'il n'y a pas de réponse en ligne. Faites au moins ça. السلام عليكم، عبد المجيد العريض، ناشط في جمعية معاقين العالم المدني. بكري أخت قالت ولدي ندم على القراية ولا مش عارف، هو راهو كي قالها ما قالهاش من فراغ، باش تكون خاطر هو المعطل على العمل، وهي الثورة en général صارت من أول المشاكل ولا من أهم المشاكل هو المعطل. وكانت المجتمع المدني قبل الثورة راهي كل نسمعوا بها تتعدى مجتمع مدني، مجتمع مدني، خاصة احنا توا الناس ممكن الجيل الكبير شوي متخرج مثلا 6 7 سنين ممكن تنجم نقول دخل في المجتمع المدني متأخر. أو الجيل البداية مثلا عمره 17 عام كي يقرا ومبطون ينشط في المجتمع المدني، معناها كي يتخرج يلقى روحه حاضر، مش باش يلقى إشكالية. هذه حاجة. وثاني حاجة الجيل اللي تو مثلا comme expérience، مثلا احنا كمعطلين نفاذ المعلومه، مثلا نعطيك exemple في الشغلات في الولايه، مثلا في الولاية معنا في الادارات، طب تجي الادارة تقول لها عندك شغلات، مش باش يعطيك المعلومه. كي تمشي كجمعية مهيكل كمجتمع مدني يعطيك في الادارة مثلا سبعة ثمانية شغلات تسعه، وكي تمشي هو يعمل demande ولا تعمل concours فيه شغل واحد. هنا حكاية المجتمع المدني اللي يلزم يكون عنده وزن باش يوصل المعلومة اللي هزها، هو هز sept postes مثلا بالادارة هذيك، كيفاش ينجم يوصل المعلومة للوزارة مثلا المختصه، وكيفاش يوصل يحقق مثلا sept postes هذوك مثلا من المتخرجين. هذه حاجة. ثاني حاجه، كنا نحلموا في الاثنين وان شاء الله نوصلوها نهار انا باش نعملوا دار جمعيات، معناها ضم جمعيات معناها المجتمع المدني في الاثنين، واللي هو يقول لك في الاتحاد قوه، خاطر تو متشتتين احنا، جمعية في مدني، جمعية في بن خدايه، جمعية في سيدي مخلوف، الاخر ما عندهاش transport، الاخر ما عندهاش نقل، الاخر مش عارف ما عندهاش امكانيات باش يتحرك. كي نوصل هيك المجتمع المدني نعمل وزن ونوصل معلومه. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه، راهو خاصة نقولها للناس معناها 17 18، راهو على الاخر ما تستنوش مسؤول باش يوقف معناها في الادارة بتاعك وباش يقدم لك حاجة قبل انت تعمل proposition. راهو المسؤول ما يستناكش، راهو انت لازمك تبادر، انت تبادر تمشي للمسؤول تحاول تحكي معاه من انت صغير شوي، 17 18 19. نعطيك exemple في مدنين مثلا، ثم شوارع مظلمة، كان ما شفنا البلدية لا غدوه بعد غدوه. تو شوف شباب عملوا من مجتمع مدني عملوا زي خيمة هيك في ساحة الشهداء وعملوا حمله تنوير مدني، وثم اللي يجيب لهم هذاك عملوا حاجة ويخرجوا في السيتيرا مع ضرب الدين حولها تولي كلها تشعر. هذه حاجة. الحاجة الثانية الخاصة بالمجتمع المدني، نحب الحاجة اللي مش مفهومه، الى متى ولا الى اين يحب ينجم يوصل المجتمع المدني يضغط على السلطات باش يوصل، مثلا في تطاوين مثلا حكاية الغاز ولا حكاية الملفات نتاع تحب تعرف العقود مثلا، تحب توضحها بالضبط شنو هي، ولا في الدين مثلا كليه الطب ولا اي حاجه. المجتمع المدني وين؟ تو المنظمات ما شاء الله، المجتمع المدني هذه المنظمات خاصة في الاثنين معنا نحكيك ما شاء الله منظمات en pagaille، لكن ثماش حاجة sur terrain تجي تمس المعطل، تمس التلميذ. خاطر راهو يا اخواني راهو الجيل مثلا الجيل 17 18 في الاثنين ماهوش مثلا متمتع كيما متمتع جماعة يحضر ما شاء الله في معناها منتدى كيما هذا، ما شاء الله معناها في 17 18 في الاثنين ما نتصورش مع عمر 17 18 باش يحضر في المنتدى هذا ولا باش يجي. هني المجتمع المدني يكون دوره فعال، يكون انتم زاد 17 يا جماعة 17 تكونوا عندكم تحاور communication مع الناس اللي الاجيال اللي غادي في المدينة، تحاور المدينة تطاوين كابس تونس الكل. هنا نحب نبين ان المجتمع المدني راه عنده زوج حاجات، يلزم يبين الوزن نتاعه وين يحب يوصل، وين ينجم يوصل، وين يوجه، ويلزم يحافظ على التماسك نتاعه. شكرا.